السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيو تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا لا communication et acte de langage اللي عندكم في لا باج 189. غادي نشوفوا لا باج 189 من لونيتي 6. عطاوكم فيها دو سيتوياسيون، لا سيتوياسيون الاولى ولا سيتوياسيون الثانيه. لا سيتوياسيون الاولى نقراوها نشرحوها وغنجاوبوا عليها هي ولا سيتوياسيون الثانيه. عطاوكم imagine que tu es à la place d'un agent de police qui régule la circulation à un carrefour. Quel ordre donneras-tu aux automobilistes? Quel ordre donneras-tu aux piétons? فوالا شنو طلبوا منكم هنا؟ غادي تخيل راسك بلي انت هو واحد رجل شرطه ولا انت بوليسي اللي كتقاد الطريق، يعني بوليسي ديال الطريق، فاهمين؟ وكاين في واحد الكارفور. ان كارفور هو ملتقى الطرق. شنو الاوامر اللي غادي تعطيه الان اوتوموبيليست وشنو الاوامر اللي ممكن تعطي الان بيتون؟ يعني شنو ممكن لك تقول للناس اللي كيسوقوا السياره وشنو ممكن تقول للناس اللي كيكونوا على رجليهم، صديق الراجلين، فاهمين؟ هذه الاولى. لا سيتوياسيون الثانيه عطاوكم une voiture a heurté un piéton qui traverse alors que le feu est vert pour les automobilistes. Le garçon est tombé, heureusement qu'il n'y a rien de grave. Que peux-tu lui recommander? Quel conseil lui donnes-tu? Indique-lui ce qui est interdit et ce qu'il doit respecter. La situation الثانية شنو عندكم فيها؟ قال لكم واحد الطوموبيل ضربات واحد الراجل كيف ما كتشوفوا في الصورة اللي كان قاطع الشانطي والضوء الخضر. الضوء الخضر شاعل بالنسبة للسيارات، يعني الحق ولا الأسبقية كاينة عند السيارات. لو غارسون اي طومبي، يعني الوليد طاح. اوغوزمون لحسن الحظ ما طرات حتى شي حاجه اللي هي غراف، يعني ما كاين حتى شي حاجه اللي هي خطيره. اشنو ممكن لك؟ كو بيتو لوي ريكوموندي؟ كيل كونساي لوي دونتو، يعني شنو غادي تنصحو باش يدير هاد الطفل هذا؟ انديك لوي سو كي انتردي اي سو كيل دوا ريسبكتي، يعني غادي تبين ليه شنو اللي ممنوع وشنو اللي خصو يحترم. هنا قرينا وشرحنا شنو اللي مطلوب منكم في لي دو سيتوياسيون، شنو طلبوا منكم في لا سيتوياسيون الاولى وشنو طلبوا منكم في لا سيتوياسيون الثانيه. دابا اون فا باسي ونشوفوا شنو ممكن نقولوا. لا سيتوياسيون الاولى غادي نبداو ب لي زوردر دوني او بيتون، يعني شنو هما الاوامر اللي غادي يعطيها البوليسي للراجلين. يعني دابا غادي نشوفوا ديال الراجلين من بعد وغادي نشوفوا ديال لي زوموبيليست. بالنسبه لي زوردر دوني او بيتون تقدر تقول ليه سوا اتونتيف. الا كان البوليسي كيهضر مع واحد غيقول ليه سوا، سينو تقدروا تقولوا سويي، فاهمين؟ سوا اتونتيف à la situation de la rue notamment lorsque tu mets le pied sur la chaussée. البوليسي غادي يقول لذاك الراجل بلي خصو يكون راد البال وخصو يكون حذر، وخصوصا فاش يلاه كيبغي يقطع الطريق، يعني قبل ما يحط رجليه في الشانطي il doit faire attention، خصو يشوف شكون جاي وشكون ما جايش. سينو تقدروا تكتبوا éviter d'écouter la musique à un volume trop élevé pour percevoir les bruits environnants et rester particulièrement vigilant au moment de traverser. شنو معنى ديال هادي éviter d'écouter la musique؟ يعني الا كنتي كتسمع الموسيقى وخصوصا الا كان الصوت مرتفع، فاهمين؟ هذا ما كيمكنش لك انك تسمع اون فواتور الا كلاكسونات عليك. يعني تقدر تقول ليه هاد القضيه rester particulièrement vigilant au moment de traverser، يعني الوقيته اللي غادي تبغي تقطع فيها الشانطي خصك تكون فيجيلون ولا خصك تكون برودون، خصك ترد البال. سينو تقدر تقول ليه البوليسي شنو يقدر يقول؟ مارش سور لي تروطوار اي اكوتمون. فوالا كنا شفنا كو البلاصه الخاصه بالراجلين هي لو تروطوار. تقدر تقول عاوتاني emprunter le passage pour piétons pour traverser la rue، ومعروف باللي البلاصه اللي كيقطعوا منها الراجلين هي ماما الراجلين، c'est-à-dire passage pour piétons. Sinon ثالث حاجه avant de traverser attendez sur le trottoir ou l'accotement et non sur la chaussée. فوالا يقدر يقول لي بلي ملي تبغي تقطع الشانطي ماشي ضروري توقف وسط الشانطي باش تسنى، تقدر تسنى الفوق، فاهمين؟
Alors, ou bien ne faites jamais demi-tour au cours d'une traversée, vous risqueriez de suspendre les automobilistes. كاينين شي وحدين الله يهديهم باش كيكونوا قاطعين الشانطي كيتفكر باللي مثلا ماشي هذيك هي الطريق ولا نسى شي حاجه وكيرجع كيدير دوميتور من الشانطي. الوغ نتفاداو هاد التصرف هذا. كنتي قاطع وتفكرتي شي حاجه كمل القطعه ديالك كمل فين كنتي غادي حتى توصل وعاد دير دوميتور حتى توصل وتوقف وتشوف شكون جاي شكون ما جايش عاد تكمل. يعني حتى دابا هنا هاد الشيء ممكن تكتبوه بالنسبه للراجلين يعني لي زوردر دوني او بيتون. غنكملو مازال تقدر عاوتاني لو بوليسي يقدر يقول ولا انت تقدر تقول vous devez traverser selon un axe perpendiculaire à la chaussée. باش كنقطعوا الشانطي كنقطعوه بطريقه عموديه كنقطعوا نيشان ماشي كنقطعوا مايلين حيت فاش كنقطعوا ديريكتومون ولا دون فاسون بيربونديكولير كنربحوا الوقت. يعني تقدر تقطع في 3 ديال الثواني ولا 5 ديال الثواني. باغ كونطخ كاينين شي ناس كيقطعوا الشانطي من الراس ديالها حتى الراس يعني كيمشيو مايلين. Sinon, lorsque la traversée de la chaussée est réglée par un feu de signalisation, vous ne devez vous engager que lorsque le feu est au vert pour les piétons. يعني الراجلين تيقطعوا إلا كان الضو خضر بالنسبة للراجلين وحمر بالنسبة لي فواتور. في لي فو دو سينياليزاسيون كتلقاو كاين الضو الحمر الكبير اللي كيكون كيحبس السيارات وكيكون واحد الضو خضر صغير مرسوم فيه راجل. يعني الراجل ما تيقطع الا كان هذاك الضو الخضر خاص بالراجلين فاهمين. ou bien rendez visible votre poussette grâce à des bandes réfléchissantes. بالنسبه للعيالات اللي كيكونوا جارين ولا الرجاله حتى هما اللي كيكونوا جارين لا بوسيت يعني جو سي با الكروسه اللي كيديروا فيها الدري الصغير خصهم يديروا فيها بحال دي بوند اللي كيكونوا كيبانوا بحال اللي كيكونوا في لو جيلي اللي كيلبسوا لي غارديان باش في الظلام تيبانوا والناس اللي كيكونوا سايقين السيارات تعرفوا باللي هذيك راها بوسيت باش كيعطيوكم الاسبقيه بيان سور. alors ordre donné aux automobilistes. في الاول شفنا شنو ممكن ان بوليسي ولا شنو ممكن انت تقول بالنسبه لي بيتون. دابا on va voir qu'est-ce qu'on peut dire بالنسبه لي automobilistes. alors في ان كارفور قلنا في ملتقى الطرق ممكن تقول ne vous engagez pas dans un carrefour déjà embouteillé, vous risquez de bloquer la circulation. بعض المرات في ملتقى الطرق كتكون طريق غاديه وكتقطعها واحده اخرى بحال هكا. الوغ واخا كتكون عندك الاسبقيه ولا الا بان لك لو كارفور ولا الطريق عامره ولا كاين لومبوتياج ماشي ضروري انك تدخل غير حيت عندك الاسبقيه. tu dois t'arrêter وتخلي الطريق تسرح شويه سي بون. alors ne vous engagez pas dans un carrefour يعني ما توصلش وتدخل في ان كارفور وهو ديجا عامر. cédez le passage aux piétons. تقدر عاوتاني تقول باللي خلي le passage aux piétons يعني خلي طريق الناس باش يقطعوا. arrêtez-vous, votre engagement en carrefour déjà encombré ne fait qu'engorger davantage la chaussée. arrêtez-vous مثلا بعد المرات شي واحد كيوصل كيقول راه انا اللي عندي الاسبقيه وتيدخل في لو كارفور فاهمين. واخا بعد المرات كتكون عندك الاسبقيه tu dois t'arrêter يعني خلي الطريق تخفف شويه عاد تقدر تكمل باش ما تزيدش كما كنقولوا الطين لا. Voilà, sinon نقدروا نقولوا il est interdit de franchir un carrefour si vous ne pouvez pas le quitter à temps. voilà كيف ما قلت لكم ما خصوش السائق ما خصوش يدخل للطريق ولا الكارفور الا ما كانش غادي يخرج منه في الوقت المناسب ولا هنا كنعنيو بها صديق الا كان غادي يدير العرقله ديال السير. sinon vous pouvez dire ralenti au carrefour si ou là ralentissez au carrefour. c'est-à-dire لو وصلتي للكارفور نقص من السرعه. limitez la vitesse à l'approche des carrefours même si vous êtes prioritaire. limiter la vitesse c'est-à-dire خصنا نقصوا من السرعه فاش كنوصلوا لان كارفور même si vous êtes prioritaire واخا يكون عندك حق الاسبقيه tu dois limiter la vitesse ولا تنزل منها. voilà alors دابا غادي نشوفوا لا دوزيام سيتوياسيون السيتوياسيون الثانيه اشنو ممكن لينا نقولوا فيها. la deuxième situation alors
تقدر تقول لهداك الوليد اللي ضرباتو طوموبيل sois attentif à la situation de la rue, notamment lorsque tu mets le pied sur la chaussée. يعني il doit être attentif, il doit être vigilant, خصو يكون حذر، خصو يكون راد البال في الطريق، notamment lorsque tu mets le pied sur la chaussée. c'est-à-dire surtout فاش يلاه كتبغي تحط رجليك في الشانطي، قبل ما تحط رجليك خصك تشوف شكون جاي وشكون ما جايش. ولا تقدروا تقولوا lorsque la traversée de la chaussée est réglée par un feu de signalisation, vous ne devez vous engager que lorsque le feu est ouvert pour les piétons. alors هنا فاش كتكون يعني الطريق منظمه هي بالضوء الاحمر والضوء الخضر، يعني فيها لي فو سينياليزاسيون، ما خصكش تحط رجليك كاع وما خصكش تقطع الا كان عندك الضوء الخضر شاعل ليك انت. استدير الا كان الضوء الاحمر بالنسبه للسيارات، هنا فاش الضوء الخضر شاعل للسيارات يعني الاسبقيه عندهم هما اللي عندهم الحق باش يدوزوا. الوغ فوالا هكا غادي نكون وصلنا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. جيسبر بيان تكونوا استفدتوا.